la dernière fois كي درت ال déclaration قلت عندنا 11 finales وكلش في يد ربي. effectivement جزنا les deux finales الاولانيين، زدنا اليوم Dieu merci 7 نقط. انا je pense باللي non seulement sur le plan comptable، حسابيا رانا في المستوى، و فيما يخص الاداء encore mieux، c'est-à-dire كي تسجل 3 اهداف، انا je pense باللي شبيبة عندها بزاف ما سجلتش 3 اهداف، معناتها la confiance ولات والجو داخل الدار نقول زاد كبر بفضل ربي وبفضل اللاعبين تانيك اللي اليوم اللي تكونفوكا، اللي ما تكونفوكاش، اللي كان في ال tribune، même اللي في 18 ولا non convoqué كان مع صحابه. انا نظن باللي تم تعرف باللي خلقنا عائله. اليوم كانت اراده كما راك تقول، والارادة جات. نقول باللي خدمنا من الجانب ال psychologique، خدمنا خدمتنا على كل حال احنا كطاقم والجمهور comme tous les jours، chaque match، à chaque fois il pousse l'équipe، c'est-à-dire le douzième toujours présent، sans oublier la direction وين elle a motivé اللاعبين، la direction، qu'on le veuille ou pas. انا النهار اللي هضر معايا جلول شلول قال لي voilà مشروع ونقدوا الفريق et cetera، انا خليت le temps، mais j'ai vu باللي ce soit في خنشله ولا اليوم avant الماتش والبارح في la réunion، il a été يعني à la hauteur، كان présent، motivé اللاعبين، qu'on le veuille ou pas. حنا كطاقم، كلاعبين، كخدامين، on a besoin المستحقات تاعنا، ولكن في الجانب هذا نقولوا يعطيه الصحه، فهمت؟ parce que من النهار اللي هضر معايا لليوم شفت le bonhomme à chaque fois يزيد ي progresser ويزيد يمد الثقه، يمد لي الثقه، وهذه هي اللي خلات اللاعبين، parce que كي مرات يجي يحكمك لاعب يهضر معك في واحد الجانب المالي bien sûr، ويجي هو intervenir وكيما قال الاخر يطفي quelque part النار، non mais presque، ça c'est important. حنا كملنا في le côté tactique، technique، je pense باللي tout le monde a contribué. les joueurs كانوا à la hauteur physiquement. pourquoi ils ont été à la hauteur؟ لماذا؟ لان الجانب البدني كاين محضر ثاني بدني، ماشي بوزيدي، محضر اللي ي maîtriser واني داير فيه ثقة ويعطيه الصحه، مدرب الحراس، المساعد، et cetera. انا نقول باللي كل واحد دار يدو، واللاعبين ثانيك كانوا vraiment sérieux. ملي جينا ما ديناش ال repos، خدمنا pratiquement les trois matchs. راك شفت، غدوه ان شاء الله نونطرينيو، dans 3 jours ندخلوا pour le match تاع l'MCO. c'est pas facile، ils ont fait des sacrifices. نقول باللي الماتش ما كانش ساهل، parce que دوك نقول لك البيض الا شفتوا باللي l'une des meilleures défenses في ال championnat، باش نتفاهموا، l'une des meilleures défenses في ال championnat. c'est pour ça اللي انا كنت متخوف وقلت للاعبين باللي لو كان ما نلعبوش الهجوم هادو نريحوا سمانه ما نماركيولهمش، يلزم نلعبوا على les côtés ونلعبوا الهجوم وين باش ننجموا نحصلوا على النتيجة اللي رانا باغيينها. نقول باللي بفضل ربي واللاعبين، وكما قلت لك ان شاء الله هذه بداية جديده. je pense باللي حسابيا الناس، je pense باللي دركا اللاعب ولا الجمهور ولا المسير يتنفس، الله اعلم، ما بقاش كما كنا في هذيك الوضعيه، ولكن مازال ما درنا والو، يلزم ندوبليو les efforts باش نلحقوا l'objectif تاعنا. Coach, petit jour au début du deuxième mi-temps, la JSK menait 2 à 0, une relance, et tout de suite après, vous avez rétabli l'écart. Ça ne s'est pas joué à ce moment-là؟ Ah oui, أنا à 2 à 0، je pense باللي quelque part tactiquement زعفت في واحد المنصب كما يقولوا، وين هما ils ont eu l'occasion باش يماركيو وزقيت على ال joueurs، ومن بعد j'ai tout de suite rectifié le tir. je pense باللي le point fort تاعهم قلتوا اللاعبين في la mi-temps وماركاو لنا كما كان الحال. Qu'est-ce que j'ai fait؟ انا j'ai tout de suite voulu، يعني j'ai demandé les joueurs نبقاو نديرو ال pressing عندهم باش نماركيو troisième. Pourquoi؟ Parce que هما à 2-1 ils vont se donner à fond، يروحوا لقدام. C'est à partir de là qu'on a demandé les joueurs تاعنا pour jouer les contres، يعني ناتي pressing باش نعاودو نلحقوا، chose اللي درناها. On a raté troisième but تاع بوخنشوش في البارا، on aurait pu يعني ندخلوا ال vestiaire 3-0. ولكن يبقى فريق محترم، بادارة محترمه، بمدرب محترم اللي حنا درنا له الف حساب. C'est pour ça اللي مع الاول صعبت لنا، ولكن heureusement درنا له الحساب parce que نعرفوا قيمة المدرب وقيمه الفريق هذا.